السلام عليكم. معكم أم حمزة. اليوم هعمل حلا بارد وسهل، حلا توست بالكريم كراميل. كتير أوقات بنكون عايزين نعمل حاجة حلوة سهلة وسريعة ومتاخدش مننا أي وقت، وبنفس الوقت تبقى لذيذة وغنية. النهاردة هنعمل حلا توست مع بعض وإن شاء الله يعجبكم. ويلا نشوف المقادير. علبتين قشطة، 4 جبنة كيري، ظرفين كريم كراميل، ظرفين من جيلي الفراولة، ظرفين من الكريم شانتيه البودر، 8 حبات من خبز التوست، 3 كوبايات من المية، لتر من الحليب. هبدأ دلوقتي أحضر التوست. أول خطوة هجهز التوست. استخدمت التوست الأبيض، هقطع أطراف التوست من ال4 جهات. هيكون عندي التوست هو عبارة عن الطبقة الأولى في نوع الحلا ده. التوست هيكون طبقة واحدة بس. المقدار ده هيكفي الصينية مقاس 23 في 30، ولو حبيتي ممكن تعملي الصينية أصغر بس هتقسمي المقدار. وده شكل التوست بعد ما أقطعه. هقطع باقي الكمية اللي تكفي الصينية. وهبدأ دلوقتي أصف التوست. هصفه بصينية بايركس مستطيلة أو أي شكل صينية انت حابة. أهم حاجة تكون صينية جوانبها عالية. هصفهم جنب بعض، مخليش فيه أي فراغ. ولو كان فيه فراغ صغير ممكن تقطعي من التوست على قد الفراغات الموجودة. المهم ما يكونش فيه أي فراغات في الصينية. دلوقتي هجهز الكريم كراميل. هضيف الحليب في حلة وتكون على نار هادية، عشان الحليب أكتر حاجة ممكن تتلسع منك وتلزق في الحلة. هسيب الحليب لغاية لما يسخن ما يوصلش الغليان، وضيف الكريم كراميل. بعدين أقلب على طول بالمضرب اليدوي عشان يكون ناعم وما يكتلش منك. هفضل أقلب لغاية لما الاقي الكريم كراميل بدأ يغلي. هسيبه ياخد غلوتين بس وبعدين هطفي عليه. بعدين هجيب الصينية اللي جهزت فيها التوست، هصب عليها الكريم كراميل. لازم اصب عليها الكريم كراميل هو وسخن كده، مسيبهوش لما يبرد، لانه هتلاقيه على طول جمد معاكي، مش هتعرفي بعدين تصبيه على التوست. احنا عايزين التوست يتشرب من الكريم كراميل، يعني لما تصبيه هتلاقي التوست عالي كده معاكي وطلع لفوق. ممكن بظهر معلقة هتحاولي تنزليه وتسويه. بعدين هسيبه يهدى شوية ودخله التلاجة لمدة ربع ساعة. دلوقتي هنحضر الكريمة، وهي عبارة عن الطبقة التانية بحلا التوست. في الخلاط هضيف علبتين قشطة، 4 حبات جبنة كيري، ظرفين كريم شانتيه بودر، ولو الخليط تقيل هضيف معلقة أو معلقتين من الحليب، مش أكتر من كده، عشان عايزين قوام الكريمة يبقى تقيل. لو كان خفيف مش هيمسك معاكي في التلاجة، وده هيكون قوام الكريمة المطلوب. وممكن تستغني عن الخلاط ونضربها بالمضرب اليدوي. وبعد ما طلعت الصينية من التلاجة والكريم كراميل بقى بارد، هصب عليه الكريمة. هوزعها على كل الصينية بالتساوي علشان تكون طبقة متساوية ومغطية كل التوست. هحاول اسويها بمعلقة او سباتيولا واعبي كل الفراغات الموجودة في الصينية. بعدين هغلفها بالستريتش وادخلها التلاجة علشان طبقة الكريمة تمسك وتجمد شوية لمدة ربع ساعة. دلوقتي هنحضر الجيلي. هو عبارة عن الطبقة الثالثة من حلا التوست. استخدمت ظرفين من جيلي الفراولة وحطيت عليهم معلقتين من السكر، وده اختياري. هصب على الجيلي والسكر كوبايتين مية مغلية وأقلبهم كويس مع بعض لغاية لما يدوبوا. بعدين هصب عليه كوباية من المية الباردة وأقلبهم كويس مع بعض. أنا هنا استخدمت للبكوين الجيلي 3 كوبايات من المية. هو أصلا المفروض نستخدم 4 كوبايات، بس أنا عايزاه يبقى سميك ويجمد معايا بسرعة. وهصب الجيلي على الكريمة
بعد ما طبقة الكريمة مسكت معايا وجمدت. لو لقيتي الكريمة لسه مش جامدة ممكن تدخليها التلاجة كمان ربع ساعة. أهم حاجة الجيلي يكون هادي ما يبقاش سخن. وهنصب الجيلي بشويش وندخله التلاجة لمدة ساعة. وده الحلا بعد ما طلع من التلاجة. هتلاقي الجيلي مسك معاك بسرعة عشان قللنا نسبة المية فيه. ألوانه جميلة وطبقات التوست مع الكريم كراميل والجيلي عاملة ميكس رهيب. يعني هو حاجة قريبة كده للتشيز كيك بس على أخف وأحلى. الأهم من كده طعمه كريمي وبيبرد على القلب في الحر ده. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.